السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم طلبة في هذا الفيديو جديد. دونك ان شاء الله غادي نديرو لي سيري ديال لين دو ترانسميسيون، اخر موديل بالنسبة ل اس ام بي 6 باركور الكترونيك اس ام بي ناس ديال الفيزيك. دونك هذا هو الموديل يعني الرابع، دونك 4 الموديل مع اللي باقي كلشي بروجي. دونك 4 لي موديل درنا الاولين، دونك غادي نديرو هذا لين دو ترانسميسيون ان شاء الله. غنبداو مع البروميير اكزرسيس. دونك une ligne de transmission ZC égale à 50 ohms est connectée à une charge RL à un générateur d'impédance interénergie égale à 100 ohms délivré à T égale à 0 et une impulsion d'impédance IG max égale à 9 volts de la longueur 0,1 microseconde de la ligne de transmission à une longueur de L égale à 100 mètres. La vitesse de propagation sur ce support de la transmission est supposée égale à 2 fois 10 à la puissance 8 mètres par seconde. La première question, calculer le temps. Et la première question, calculer le temps de propagation sur la ligne de la transmission. دونك ان شاء الله راه كنتعامل معكم على اساس انكم يعني راه جايبين على الكور ودايرين واحد الطليله عليه، ماشي كاع مشكل تجيب عليه يعني 100% وتكون عارف. المهم تكون عندك علم بشنو هو اللين ترانسميسيون، شنو هو كذا، شنو باش نقدروا نخدموا مزيان وانت تفهم وتستوعب وتثبت المعلومات ديالك مزيان. دونك غادي ها هو اللين ديالنا ترانسميسيون هو هذا. دونك هذا هو اللين ديالنا، الطول ديالو ال 100 متر، زد سي راه هي 50، ار جي في جي ار ال. لا شارج هذه كتسمى لا شارج ار ال. دونك هذيك لا شارج اللي كتكون في الاخر هي لا شارج. مزيان دونك غادي نبداو مع البروميير كيستيون وهو كالكيلي لو طون دو بروباغاسيون. دونك شنو هو هذا لو طون دو بروباغاسيون؟ غادي نديرو لو بروميير كيستيون هو le temps de propagation. Donc le temps de propagation هو شحال كتفوت هاد الموجه اللي صيفطنا، ولا هاد الموجه الكهربائيه، ولا هاد التيار شحال كيفوت باش يقطع ليا هاد اللين هذا. دونك مزيان لو طون دو بروباغاسيون غلو عليه. يعني عندي لا فيتاس دو بروباغاسيون، كنعرفوا جميع بلي ان لا فيتاس كيساوي هو المسافه على المده الزمنيه. دونك لا ديستانس ولا لا ديستانس ديفيزي بار لو طون. دونك شنو لا ديستانس؟ الطول هو لا لين، يعني الطول ديالو ال ديفيزي بار سميتو هو لو طون هو طون دو بروباغاسيون. هو علاش كنقلبو لو طون دو بروباغاسيون. دونك شنو كتساوي لو طون دو بروباغاسيون؟ كيساوي ال ديفيزي بار لو فيتاس دو بروباغاسيون. دونك نديرو الابليكاسيون نيميريك. دونك لا في لو طون دو بروباغاسيون ايغال ا كوا؟ هذا 100 متر. لا فيتاس دو بروباغاسيون ديجا عاطينو لينا في التمرين هو 2 و توجور، ولا تقريبا كاع توجور، ماشي دائما ولكن اغلبيه كيكون راه 2 فوا 10 على بليسونس 8 يعني متر بار سكوند. مزيان دونك كتعرفوا شنو هو لالين؟ تعريف مبسط لالين يعني دابا كتكون عندك مثلا واحد القادوس ياك دايز لك فيه الماء بحال هكا. دونك هذا هو مثلا هذا هو الديبي دو لالين. هذه هي هاد البلاصه هذه اللي كتشوفوا فيها هنايا. مثلا كان جاي عندي بزاف ديال الماء، ياك كان عندي جاي بزاف ديال الماء، اش غادي يوقع لهاد الماء فين يوصل هاد اللين هذا؟ دابا هاد التيو ضيق بزاف، يعني شنو غادي يعمر. دونك الا عمر هذا فين اش غادي يوقع؟ داك الماء اللي كان جاي دوك كيرجع، داك الماء الاخر كيرجع، كتولي واحد الموجه غاديه وحده راجعه. دونك هذا اللي صيفطنا في الاول شنو سميتو يعني انسيدونت. فهمتوا؟ يعني الموجات كتكون انسيدونت. دونك شنو انسيدونت؟ اللي كترجع شنو كنسموها؟ غيفليشي. مزيان دونك اللي كترجع غيفليشي. فاش غتفيدني هذا انسيدونت غيفليشي؟ هو انها غاما ال كتكون عندنا دابا لي كويفيسيون دو ريفليكسيون غاما ال بار اكزومبل كتساوي هي شنو؟ هي في ريفليشي على في انسيدونت اللي رجعات على اللي غاديه. ديما كتكون اللي غاديه كبر من اللي رجعات، ديما كتخرج لينا هذه يعني 0 فاصلة تقريبا حتى لواحد، كاع الماكسيمو ديالها هو واحد.
هاد لي كوفيسيون دي ريفليكسيون. دونك حنا غنمشيو دقه دقه ان شاء الله تتفهموا مزيان. دونك غادي نحسبوا ديالنا لو سون، يعني السون لو طون دو بروباغاسيون ديفيزي بار 2 يعني 50 fois 10 à la puissance 8 مزيان. دونك fois 10 à la puissance moins 9. دونك غادي تكون عندنا يعني 5 نانو تقريبا، نانو في سكوند. دونك لا غتكون اكثر، دونك غتكون 100 مقسومه على 2 فوا 10 على بليسونس 8 غلطت. دونك 5 فوا 10 أس ناقص 7 فوا 10 أس 9. دونك 500 نانو نانو سكوند. دونك كتساوي 500 نانو سكوند. النانو هي في 10 أس ناقص 9، دونك كتساوي 500 10 أس موان 9 سكوند. مزيان. دونك فيريفيوها تكون غلطه ولا شي حاجه. دونك كيستيو 2 هو قال لك اسيدي كالكولي لو في دو 00. دونك في او دو 00 شنو كتعني هاد 00؟ يعني طون ايغالا 0، لو بروميير 0، دوزيام 0، ال ايغالا 0. مزيان. بقى لي ايغالا 0. دونك ال ايغالا 0 في هذا الاتجاه هذا. دونك هنايا راه ماشي من هنا، هو في الحقيقه كنبداو ال ايغالا 0 من هنا، ولكن هاد الحاله من هنايا. دونك مزيان. في 00. دونك شنو يعني قبل ما بدات التشعيل غادي نجيو غادي نرسموا هاد لي سيركوي هادي في هاد الحاله اللي عندي. دونك هنايا في جي ايغالا 9 فولت. مزيان. دونك ار جي ياك. دونك كتكون هنايا شنو كتكون عندي؟ هنا كتكون عندي فقط زد. شنو من زد سي. هاد زد سي اللي كتشوفوا فيها. دونك هذه هي اللي كاينه هنا. دونك هنايا ار جي، هنايا هذا هو في دو 00 في دونطري دو 00. يعني في البدايه من هنا يلاه غيدخل لا لين. دونك ال يلاه بدينا غندخلوا لا لين باش نمشيو فيغ من لا سورس فيغ لا شارج. مزيان. دونك من لا سورس فيغ لا شارج يعني قال 0 من لا سورس فيغ لا شارج، ماشي العكس. دونك مزيان. دونك غنديروا لوا دومايل عادي. دونك ولكن ما غنديروا دو ديفيزيو دو طونسيون، بما عندناش لو كورون اي ما كاينش. دونك غادي نديروا لي ديفيزيو دو طونسيون، يعني ديفيزيو دو طونسيون. دونك في جي divisé par VE de 0, 0 égale à quoi? VG égale à quoi? درنا لوا دومين هي ZC plus RG fois I فوا واحد اي. هذه اي غتختزل لينا مع هاد اي اللي تحت. دونك زد سي ايكالا كوا عفوا في او دو 00 ايكالا زد سي فوا اي تا هو. هذيك اي غتمشي مع هاد اي اللي الفوق لو ميم اي اللي عندهم. دونك راه اون سيغي ماشي باراليل. مزيان. دونك شنو كاين عندنا؟ دونك واش غتولي عندنا؟ غتولي عندنا في او دو 00 ايكالا كوا ايكالا زد سي فوا في جي ديفيزي بار زد سي بلس ار جي. دونك غادي نديرو لابليكاسيون نيميريك وغادي نشوفو شنو غتعطينا. في او دو 00 في او دو 00 ايكالا كوا. دونك عندي زد سي ايكالا 50 اوم فوا في جي 9 فولت ديفيزي بار زد سي 50 بلس ار جي 100. دونك 3 ايكالا 3. دونك 3 فولت. دونك في ايكالا 3 فولت. مزيان. حددنا في دو 00 ايكالا 3 فولت. دونك غادي نحتفظوا به هنا. غادي نمسح هاد الشيمه هادي. مزيان. دونك غادي نمسح هاد الشيمه هادي باش نقادوهم هنايا يكونوا جانبا باش يكونوا. دونك لو طون دو بروباغاسيون ايكالا يعني 500 نانو سكوند avec V de 00 égale à
3 فولت 3 فولت. وي دونك ها هما غادي نمسح باش نقدروا نكملوا لي كيستيون نيميرو 3 اي لي كيستيون اللي باقيين. دونك نتلاقاو الفيديو الجاي ان شاء الله، كملوا الاكزرسيس ديالنا. الله يوفقكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.